السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا غاية. صحة فطوركم وصحة صيامكم. سيدنا رمضان كيما حنا نقولوا ما بقالهش بزاف ويكمل، راه قريب والعيد راه قريب، وان شاء الله كان فات عليكم هذا رمضان بالصحة والستر، والعقبال العام الجاي ان شاء الله نكونوا خير من هذا العام، وان شاء الله ربي يرفد علينا هذا البلاء plus vite possible. ان شاء الله راه قريب تفوت هذه الازمة. اليوم جيتكم ب une vidéo جديدة واللي هي une vidéo préparation d'anniversaire. L'anniversaire كانت تاع ماما وطاحت لها في رمضان وفي ال confinement كيما على بالكم. Alors on a essayé غير باش بيناتنا هكا نديرو شوية، نديرو لها قعدة، درت لها une tarte. اميره اختي دارت les gâteaux. Donc انا j'ai partagé معكم شوية la préparation تاع l'anniversaire. هنا كنت درت لها le gâteau، وتاني هنا راني نخدم في ال sirop، وبديت ندير le montage تاع الغاتو. درت لها deux génoises، درت le gâteau درته 6 étages ولا 7، والله ما عقلت واش 6 étages ولا 7 étages، ودرت لها la génoise وحده vanille وحده chocolat ainsi de suite. Voilà كيما راكم تشوفوا هنا راني نمونطي في الغاتو، مونطيته الصباح باش يقدني الوقت. Voilà دوك ندير لها شوية sirop تاني، نسقيوها bien ainsi de suite، شوية تاع la crème و étage فوق étage. Voilà هنا le gâteau complet مور ما كمل. تاني بديت باش كيما راكم تشوفوا بديت باش ندير لها le glaçage. المهم كانت هذه la préparation. نقصت عليا الغاتو كيما هكا في النهار. تاني صراحة la décoration خدمتهم في النهار في الصباح، درت لها هاد la décoration. Et بالملاحظه هاد la décoration هادي le iceberg هذا كي خدمته من بعد وحده تهرس لي، ومن بعد العشية عاود خدمت لها واحد اخر un peu plus petit que هذاك. هنا la pâte à sucre تاعي كنت بديت نحل فيها. بالملاحظه من داري كي كنت في Alger كنت نخدم بواحد la pâte à sucre سموها Blue Bid، elle est excellente و meilleure على هادي 100 خطره. هادي تاع الوجدان vraiment عذبتني في الخدمة وماشي de la bonne qualité du tout. الا تخدموا بها ولا je la déconseille الوجدان. Par contre هادي Blue Bid elle est excellente. هنا بديت في la décoration، درت لها هاد la décoration هي بغاتها، هي اختارت ماما هاد le thème. Les couleurs تاني هي تموت على le blanc et le rose، درت لها le blanc et le rose في الغاتو. وهنا راني في la décoration وفي la finition في التالي، وهذه هي الحاجة اللي تدي بزاف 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 الوقت. Voilà هنا كانت العشية، كنا عاد ما فطرناش، راني ندير وجدت لها وجدنا اللي كتب ربي. Par contre j'avais pas d'inspiration presque، درت la décoration غير كيما تاع l'anniversaire تاع اميره اختي، الا راكم شفتوها la décoration كاع. Mais bon معليش، اميره دارت هادوك les petits cœurs هادوك الصغيورين، هادوك la recette تاع les number cake، بصح ما دارت لهاش ال F تاع اسمها ولا l'âge، ولا دارت اربعة تاع les petits cœurs صغيورين. كما تعرفوا رمضان وكاع الواحد والله ما ياكل، غير باش درنا هكا القعدة وصاي. دارت لها دوك les petits sablés تاني فيهم شوية تاع la pâte à sucre وفيهم شوية تاني تاع ال chocolat. Voilà هنا j'ai essayé ندير une décoration simple. Voilà هادو هما les number cake، درت لهم la crème بيناتهم. هادو تاني الا راكم باغيين تشوفوا طريقه التحضير تاعهم، غير la génoise شوية les bouts تاع la génoise اللي بقاو خدمتهم، وهادو هما les sablés درت فيهم ال F باسمها. Voilà وهذا le gâteau جا بنين، le goût جا بنين بزاف بنين. و la décoration هذه هي. خليو لي رايكم en commentaire الا عجبكم، الا عجبتكم la vidéo. لي l'anniversaire تاعها تاني هاد الشهر وراه قريبه، ولا نقولها joyeux anniversaire. Voilà كانت هذه la vidéo تاع اليوم. En tout cas ماما عجبها le gâteau، عجبتها la surprise. خليو لي رايكم en commentaire. نقول لكم لي la première fois تشوف la chaîne تاعي ما ديري abonner وديري لي j'aime وخلي لي رايكم en commentaire. À la prochaine fois ان شاء الله في une autre vidéo و bye bye.